صباح الخير، صباح النور، الورد والياسمين متتبعيني الأوفياء بهذا المنيظر ديال الطيور الزوين بحالكم، الله يزين يومكم. مرحبا بكم فيديو جديد في نهار جديد، نتمنى يعجبكم تشاهدوه بكل حب بكل فرح وانتم مرتاحين في عقولكم وقلوبكم. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي كما العادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بطبيعة الحال الفيديو شارح نفسه بنفسه كما أنتم كتشوفوا. ما ولفتوش معايا هاد المنيظر اللي شاركت معكم ديال الطيور في هاد البليصه. بطبيعة الحال كنشارك معكم فيديو في بلاد اخر، في بلادنا الحبيبة. على بركة الله اول فيديو نشاركو معكم ديال السفاري الى بلادنا ان شاء الله، فيه ما يتشاف. زرت بزاف ديال الاماكن، ان شاء الله غادي نشاركهم معكم. واخا شاركت معكم بعض اللقطات في الفيديوهات قصارين. شكرا الناس اللي شاهدوهم ليا وبارطاجيوهم، شكرا لكم بزاف. واللي مازال ما شاهدوهمش تفضلوا بالاشتراك بالجرس، تواصلوا دائما بالجديد ديالي. شاركت معكم مناظر زوينة، لقطات، فيديوهات رائعة ممتعة. الصراحة شي حاجة اللي عجبتني بزاف وكنهديها لكم، فرجه ممتعة لكم. كما قلت لكم حطيت لكم غير فيديوهات قصارين من الرحلة ديالي، بزاف ديال الاماكن زرتهم صورتهم، شاركت معكم بعض اللقطات في لا فيديوهات قصارين. وهاد العرض ان شاء الله فيه البداية ديال السفر ديالي، شنو درت، فين مشيت، شنو. المهم بلا ما نحرق المراحل بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. المهم غادي نشارك معكم ان شاء الله العروض، فيديوهات زوينين متنوعة ديال لقطات سفاري فين غبرت ان شاء الله، فيديوهات متنوعة فيها ما يتشاف. المهم دابا وجدت الكيك والحرشه اللي غنشارك معكم من بعد، الطريقة والمكونات، فيديو خاص ان شاء الله ديال الكيكه والحرشه. ودابا شاركت معكم اللقطة ديال الطيور، نتمنى انكم استمتعتوا بها. والفطور اللي وجدت بالحريشه، بطبيعة الحال ضروري ملي كنسافروا كنكونوا بالنفسيه زوينة، طاقة ايجابية وحماس اكيد زوين اللي كيدفعنا اننا نوجدوا الشهيوات، نفرحوا عائلاتنا، كنكونوا فرحانين مستمتعين بالوقت، كنوجدوا الشهيوات، كنديروا شي حويجات زوينين مع عائلاتنا. بطبيعة الحال لانه كنكونوا بالنفسيه زوينة. اكيد انه الواحد ملي كيسافر كيكون في الدماغ ديالو مفورماتي. بطبيعة الحال كنكونوا مرتاحين من الصداع ديال المدينة، من مشاكل، من بزاف ديال الضغوطات ديال الحياة ديال المدينة، من هذه لهذه. راكم عارفين الحياة صعيبة خصوصا في المدينة، ولكن في البلاد كتكوني بواحد النفسية اخرى، كتكوني انسانه اخرى، كتكوني مرتاحة اكثر واكثر وفرحانه دائما، كتكون بالنفسيه زوينة دائما، الطاقة الايجابية. لانه سبحان الله البلاد كيكون بواحد النكهة اخرى، واحد الجو اخر. هنا كنشارك معكم الكيك ديالي بعد ما وجدت، واخا كلاها ليا شوية الفران لان الفران ما كنعرفلوش، اول مرة نطيب فيه راكم عارفين. المهم ولكن الصراحة ما بقات فيها تبارك الله ما شاء الله حتى طريفه صغيرة، لانه درتها زوينة تبارك الله ما شاء الله تكالت. ودرتها صغيرة كما كنقول لكم دائما، الكيك اللي درناه صغير كيتكال، ماشي بحال الا درنا كيك كبير كيشط لينا كيبقى شحال. المهم دائما نحاولوا نديروا شوية هكا شوية هكا. في نفس الوقت كنوعوا كما كنقولوا العين كتاكل قبل الفم، نوعوا هكا في الطبيله ديالنا تكون مزوقه، وفي نفس الوقت نديروا حويجات اللي كيتكالوا. وبعد ما فطرنا خرجتكم للبلاد. هنا كنشارك معكم هاد الاجواء الرائعة، مناظر خلابة الصراحة. هنايا في الصباح في البلاد واحد الصوت، واحد الهدوء، اش غنقول لكم، الكالم، يعني الراحة النفسية 100%. شي حاجة اللي كما كنقول لكم كتفورماتي الواحد، كتمشي بواحد الطاقة السلبية كترجعي بالطاقة إيجابية وحماس وفرحانة غير من هاد الأجواء هادو، من هاد المناظر هادي اللي كتمتع العين وتريح القلب وتفرح الواحد. ملي كنشوفو في هاد المناظر هادو كنستمتعوا بهاد الجو النقي، بهاد الاجواء ديال بلادنا الله يحفظها. نخليكم شوية تستمتعوا بهاد الاصوات ديال النحال ديال الاجواء ديال البلاد هنا في واد. كنصور معكم التصوير هكا، كنحاول نصور بشوية نعطي التصوير حقها باش تستمتعوا معايا بالطبيعة وانغام الجبال. كما نتوما كتسمعوا هنايا واحد النوع من البخوش، بعض الناس كيسميوها وزوز، ما عرفتش واش نيت سميتو هادي. المهم ردوا عليا في التعليق البنات اللي كيعرفوا السمية ديال هاد النوع من الحشرة اللي كدير هاد الاصوات في الغابة او في الجرده، خصوصا ملي كيكون الصهد بزاف. المهم ان شاء الله نخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. سبحان الله، شيء ما عنده ثمن، فرجة ممتعة. كنتمنى انكم استمتعتوا بهذه الاجواء الرائعة وهذه المناظر اللي شاركت معكم. خليت لكم شوية الصوت هنا في الواد، خفت غير يجي الواد هكا على غفلة، لانه هذا الواد هذا شحال من مرة حمل في وسط الصيف، فجأة الناس الله يستر شحال من واحد هكا تضرر بطبيعة الحال، هكا أضرار مادية ماشي بشرية، الحمد لله ولله الحمد. المهم هاد الواد هذا دائما كيغفل الناس في وسط الصيف، داكشي علاش كنت كنصور وخايفة في نفس الوقت الا سمعت هكا شي حاجة رد البال، زعما الا سمعت شي حاجة هكا شي صوت ماشي هو هذاك نجري نطلع في حالاتي. المهم راكم عارفين مع العائلة كنا هكا خرجنا مورا الفطور كما قلت لكم، ندورو شوية ونستمتعوا بالجو ديال البلاد، ضربنا الشمس ديال البلاد، فيتامين دي اللي هو حقيقي، شي حاجة اللي زوينة، نشموا الهواء النقي، ناخذوا طاقة ايجابية دائما كما قلت لكم من هاد الاجواء هذه. المهم بعد ما درنا جولة هكا كما شفتوا معايا على برا في البلاد، شدينا الطريق سيدي فني. هنايا كنشارك معكم شوية هكا مناظر ديال الطريق ديال سيدي فني، نضربوا تما دويره هكا في المعرض اللي حطوه تما هاد العام ديال ميرلفت. هاد العام ما داروش فيها معرض، حطوه في فني وحولوه تاني لتيزنيت. المهم شاركت معكم بعض اللقطات هنا وهنا، ان شاء الله كلشي غادي تشوفوه بلا ما نحرق المراحل. شاركت معكم هاد اللقطة الصغيرة قصيرة في الدخلة ديال إفني، صورت لكم شوية الاحصنه اللي محطوطين تما في الدخلة ديال سيدي إفني. المهم نتمنى ان شاء الله هاد المناظر الزوينة تعجبكم، لانه الصراحة معاناة في التصوير الا خرجتي، خصوصا مع العائلة ما كتاخديش راحتك في التصوير، ما كتبغيش ديرونجيهم، كاين ما يتشاف كاين ما يتصور. المهم راكم عارفين البنات اللي عندهم قناة هما اللي يحسوا هاد الاحساس هذا، وكنعانيو بزاف من هاد المشكل هذا، ولكن الحمد لله كما كنقولوا عذابكم براحة متتبعين الاوفياء. شكرا لكم على حسن المتابعة، شكرا على تشجيعكم لنا دائما. هنايا كنشارك معكم بعض اللقطات ديال الفخار، ان شاء الله غنشارك معكم في الاخر ديال الفيديو المشتريات اللي شريت. هنايا في المعرض صورت معكم غير لقطات قليله بزاف، لانه كما قلت لكم مشينا في النهار الاخر ديال المعرض، كانوا كيجمعوا باش يطلعوا لتيزنيت. المهم ان شاء الله يا ربي غنشارك معكم حتى المعرض ديال تيزنيت ان شاء الله يا ربي. واخا شفتوا بعض اللقطات في الفيديوهات قصارين، ولكن ان شاء الله ما فيها باس نشارك معكم عاوتاني فيديوهات زوينين اخرين، مناظر اخرى زوينة. هنا كنشارك معكم لقطات قليله عاوتاني في البحر، هبطنا تبحرنا شوية هكا كما شفتوا معايا. البحر هايج بزاف، طالع بزاف حتى الدروج اللي كاينين هنا في الكورنيش ديال سيدي فني. المهم نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو، واخا لقطة هنا لقطة لهيه، نتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتقبلوا المحتوى ديال القناة. كنحاول نشارك معكم بعض اللقطات، لانه راكم عارفين هكا ملي كتكوني مع العائلة ما كتبغيش تحرجيهم، في نفس الوقت كتبغي تصوري تحطي فيديوهات زوينين المتتبعين ديالك، تخدمي على قناتك اللي ماشي سهلة الصراحة. خدمنا على قنواتنا من البدايات بدراعنا، تقاتلنا حتى كملنا الشروط. 1000 مشترك ماشي سهلة، 4000 ساعة ماشي سهلة، كذلك. شروط اخرين اللي كانوا اصعب من الاولين. الحمد لله راكم عارفين هاد ال domaine هذا ماشي سهل، ماشي سهل، وماشي سهل انك بين ليلة ونهار تجي تخلي على كل شيء، ماشي سهل، خصوصا الا كنتي خدام على قناتك، كنتي بوحدك وعانيتي، بكيتي، تمحنتي، تفقستي، خفتي، تخلعتي. المهم بزاف ديال المعاناة عانيناهم على قنواتنا. داكشي علاش ماشي سهل اننا نتخلاو عليهم او نسمحوا فيهم، واخا ما فيهم هكا الاستفادة، ولكن غير حبا لهذا المحتوى، حبا لهذا ال domaine هذا، كنشاركوا مع المتتبعين ديالنا حويجات زوينين، محتوى نقي، محتوى محترم، الحمد لله اللي نفتخروا به ونعتزوا به، الحمد لله. والناس كيحبونا لله، لوجه الله تعالى، هذا فخر لينا أكيد. وهادو هما مشتريات اللي خديت فيهم بعد الهدايا الناس عزازين وغاليين على قلبي، يستاهلوا كل خير. حاجة بسيطة، كما كنقول لكم دائما، هدية في قيمتها ماشي في ثمنها أو حجمها أو شكلها. نتمنى إن شاء الله نكون عند حسن الظن حبابي الغاليين وعزاز على قلبي، الله يحفظهم ليا والله يلاقيني معاهم في احسن الظروف ان شاء الله في ساعة الخير. الصراحة ما سخيناش نتفارقوا، واخا هذا الفيديو هذا بداية ديال الرحلة ديالي، ولكن ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديوهات اخرين زوينين في الرحلة ديالي، في السفر ديالي ان شاء الله. اكيد ضروري من الباروك، حتى حنا ما ندوزوش العطلة غير هكاك ان شاء الله يا ربي العالمين. نتمنى تكونوا معايا بال like والاشتراك وال partage مع الاهل والحباب، فضلا منكم ليس امر. اسمحوا لي على لقطات معاودة، اضطريت لانه كنت صورت غير شي شويك هكا. راكم عارفين ملي كنكونوا مع العائلة ما كنكونوش واخدين راحتنا في التصوير باش نديروا لهم خاطرهم ما نحرجوهمش، خصوصا الا ما كانوش كيحملوا بزاف هاد ال domaine هذا. ولكن الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. نتمناو ان شاء الله تشجيع منكم متتبعين الاوفياء لنا بالاشتراك كما قلت لكم، بالجرس توصلوا بالجديد، وبارطاجيو القناة الله يحفظكم الى عجبتكم، والتعليق الزوينين بحالكم الله يزين ايامكم. هنا خديت كما قلت لكم هاد مشتريات ديال الفخار عجبوني، كاس القطران ديالو، القلة ديالو، هنا القصريات، هكا طنجيه. المهم مشتريات هما هادو ما شاء الله تبارك الرحمن. كما قلت لكم فيهم ديولي، فيهم هدايا هكا الناس عزاز عليا الله يخليهم ليا وبصحتهم وراحتهم ان شاء الله يا ربي. باقي ما يتشاف، باقي مشتريات اخرين غنشاركهم معكم منين نرجع ان شاء الله يا ربي. المهم كما قلت لكم مفاجآت في ال domaine في القناة موجودين دائما، الجديد ان شاء الله تسناوه بالجرس دائما. الله يعطيكم الخير واللايكات، كثروا لي اللايكات الله يحفظكم، ومشاهدة صادقة الله يحفظكم. شكرا لكم، خليت لكم راحة وعلى خير، ما نكثرش عليكم. الى اللقاء في الفيديوهات المقبلة ان شاء الله. مناظر زوينة في البحر، في الشواطئ ديال ميرلفت. زرت الشواطئ زوينين الصراحة، اول مرة نزورهم، اول مرة نكتشفهم واكتشفتهم معكم. نتمنى ان شاء الله تشوفوهم. تهلاو في راسكم، السلام عليكم.